الأستاذ الدكتور عبد الفتاح العواري، الأستاذ بجامعة الأزهر الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، ونشهد أن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمدا رحمة الله للعالمين أرسله ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، فيا أيها المسلمون في أرض الله، حلت علينا أنوار شهر رجب الفرد، وكادت أيامه أن تنقضي، وحينما تحل هذه الأيام على أمة الإسلام تستشعر الأمة كلها نعمة الله عليها فيما أيد الله به نبيها محمدا صلى الله عليه وسلم بمعجزة الإسراء والمعراج. وكأن الله تبارك وتعالى يقول لنبيه وحبيبه: إن كان أهل الأرض قد تركوك فإن أبواب السماء مفتحة لك، وإن ملأها وسكانها يلتفون حولك، فأنت بأعيننا، برعايتنا، بكلئنا، بحفظنا، فسأنتقل بك من الأرض إلى السماء لترى من آيات ربك الكبرى تحقيقا لوعدي لك حينما أسريت بك من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بارك الله حوله، فقال له: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وعده بأن يريه آيات عظيمة في الإسراء، فحقق الله له هذا الوعد حينما عرج الله به إلى السماوات العلى، فقال في حقه صلى الله عليه وسلم: ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. إن المتأمل في آيات القرآن الكريم في الوحي الإلهي المعصوم الذي دلت آياته دلالة قطعية مع كونها قطعية الثبوت، دلت بأن الله تبارك وتعالى أراد أن يسلي نبيه ويسري عنه همه وحزنه ويثبت فؤاده بعد أن رجع
دون أن يجد قلوبا مفتوحة لدعوته في رحلة الطائف، إنما الذي حدث له يذكره بما حدث مع إخوانه الأنبياء والمرسلين قبله. فما من نبي قبل نبينا جاء يدعو إلى الله، جاء يدعو الناس إلى التوحيد، إلا وأوذي وتنكر له قومه وسلطوا عليه الغلمان والسفهاء. فكان نصيب النبي العربي المحمد أشد نصيب مما أصاب الأنبياء قبله. ومن هنا قال الله له: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. فحالك يا محمد كحال إخوانك، فأنت ما كنت بدعا من الرسل. ومن هنا أراد الله تبارك وتعالى أن يبين له أن من بيده مقاليد السماوات والأرض، أن من بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه، معه بنصرته، برعايته، بحفظه، بكلئه، بحمايته، وأن جميع من بأقطارها لن يصلوا إليه بسوء، لأن الله معه، ومن كان الله معه فلن يغلبه غالب. فكانت رحلة الإسراء التي ابتدأت من المسجد الحرام في بعض جزء من الليل وانتهت إلى المسجد الأقصى، وكان إسراؤه صلى الله عليه وسلم يقظة لا مناما. كان إسراؤه صلى الله عليه وسلم روحا وجسدا، لا روحا فقط. والذي يدل على ذلك أن هذا الأمر العظيم وهذا الشأن الخطير افتتحه الله تبارك وتعالى بقوله سبحان. التسبيح والتقديس والتمجيد لله إنما يدل المؤمن على أن هذا الأمر الذي وقع لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر عظيم. سبحان الذي أسرى بعبده، والعبد روح وجسد، ليس روحا فقط وليس جسدا وحد فقط، وإنما روح وجسد، ليس مناما كما يدعي بعض الناس الذين غرتهم المادية والعلوم التجريبية، وإنما هو في الحقيقة إسراء بالروح والجسد معا يقظة لا مناما. من الذي أسرى برسول الله؟ خالق القوى والقدر، من بيده ملكوت كل شيء. ما قال نبيكم صلى الله عليه وسلم سريت وذهبت، إنما قال حينما عاد وواجه القوم في صباح هذه المعجزة قال لهم أسري بي. فالذي أسرى به هو الذي لا تتوقف قدرته عند الأسباب. فمن مسببها؟ من مسبب الأسباب؟ الذي يسبب الأسباب هو الله. من الذي وهب العقول؟ الذي وهب العقول هو الله. إن تلك العقول القاصرة التي تعترض على مثل هذه المعجزة استطاعت بما منحها الله إياها من عقل ومكنها من صناعة المادة أن تصنع صاروخا عابر القارات، وأن تصنع الطائرات النفاثة بدون طيار، وأن تصنع وسائل الاتصال السلكية واللاسلكية، فيقبل الناس بعضهم على بعض وكأن الكوكب الأرضي كله عبارة عن قرية صغيرة. إذن الذي منح رسول الله الإسراء هو الله،
والذي عرج برسول الله إلى السماوات العلى حيث سدرة المنتهى عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، هو الله رب العالمين. حري بنا أيها المسلمون أن نأخذ من هذه المعجزة الخالدة الدروس والعبر، ويكفينا فخرا أن الله تبارك وتعالى كما منح نبيه معراجا بروحه وجسده ورأى من آيات ربه الكبرى وكلم ربه بدون حجاب، يكفينا فخرا أن الله منحنا معراجا يوميا، لأن الصلاة فرضت في السماوات العلى، فكانت الصلاة معراجا لكل نبي يريد أن يكون قريبا من ربه. فاسجد واقترب، أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا من الدعاء. أيها المسلمون، لا يفت في عضلكم ما يتشدق به بعض الذين غرر بهم ومسخت عقولهم وغسلت بفكر سقيم لا يمت إلى ثقافتنا بصلة، ما يقولونه في الإسراء والمعراج: إننا مؤمنون، إننا موحدون، إن رسولنا أيده الله بمعجزة كبرى هي معجزة الإسراء والمعراج. فلا نلتفت إلى قول هؤلاء ولا إلى قول هؤلاء، بل نقول لهم: كبرت كلمة تخرج من أفواهكم إن تقولون إلا كذبا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ الإسلام ويحفظ المسلمين، وأن يبارك في مصرنا الحبيبة، ويحفظ الأزهر الشريف كعبة العلم ومنهج الوسطية للعالم أجمع، وأن يحفظ الإنسانية كلها من الحروب والدمار والوباء، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كل عام أنتم بخير، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم